cette vidéo, je vais aborder la partie gestion prévisionnelle des stocks. L'objectif est la détermination du nombre optimal de commandes. وإحنا كي نقولوا nombre optimal de commandes اللي هي N étoile يعني أحسن nombre de commandes. Donc on قولوا la nombre optimal de commandes ولا نقولوا la cadence optimale d'approvisionnement. واللي عليه احنا نقولوا لا احسن nombre de commandes على خاطرها elle permet de minimiser le coût de gestion de stock. احنا كي نقولوا minimiser le coût de gestion de stock يعني تنقص لي التكاليف. Donc gestionnaire donc ديما je cherche les coûts les plus faibles. Donc نقولوا لها N étoile nombre optimal de commandes ou la cadence optimale d'approvisionnement car il permet de minimiser le coût de gestion de stock والا كنا قبل surtout نقولوا لها coût total d'approvisionnement. الكو دو جيستيون دو ستوك لازم التلميذ يعرف اللي هو متكون من دو كو. الكو الاولانيه هي الكو دو باساسيون كيما اكزامبل السالير دو سكرتير لي فري دو دوكيومونطاسيون. دونك انا نعطيهم اكزامبل نقول لهم جي باسي 4 كوموند سوم الكوموند 100 دينار دونك نعمل 100 x 4 نلقى 400 دينار. دونك لو كو دو باساسيون الفورمولا نتاعو هي n fois p avec n هي nombre de commandes passées par l'entreprise والبي هي الكو دو باساسيون دون كوموند. يعني هوني باش نعطي رومارك التلامذه كي نقول لكم كالكولي لو كو دو باساسيون الكو دو باساسيون هي ان فوا بي. باغ كونطخ كي نقول لكم كالكولي لو كو دو باساسيون دون كوموند هي البي. يعني البي هي سوم الكوموند الواحده. وفي الدوار مش ديما يقول لك لو كو دو باساسيون دون كوموند يجي في الدوار يقول لك لا كوموند يعني يبدا لك بكلمه لا كوموند اونترين دي فري مثلا دو 20 دينار يسوفي قال لك لا كوموند اونترين دي فري دو 25 دينار يقصد الكو دو باساسيون دون كوموند راهي 20 دينار. دونك هذايا بالنسبه اول تكلفه اللي هي الكود باساسيون اللي هما التكاليف باش توصل الشركه تعدي كوموند. يسوفي جاها ستوك دونك ويلسون باش يحسب ان ستوك مويان اللي هو يجي يتحسب ستوك مويان اون كونتيتي. على فكره ويلسون يخدم ديما بالكونتيتي انويل يعني بالكونتيتي كونسومي انويلمون اللي هو لا يخدم لا بالتريمستر لا بالشهر لا بالسيمستر. دونك تعمل كونتيتي كونسومي انويلمون سور 2 ans. دونك دوزين علاش خاطر سا ديبون لو نومبر دو كوموند اللي تعدي فيهم الشركه. كي نحب نحسب ستوك مويان اون فالور دونك الفرق بين الكونتيتي والفالور تشد جوست تضرب الكونتيتي كونسومي انويلمون في الكو داشا يونيتير. دونك تولي غران كو سي لا كونتيتي كونسومي انويلمون فوا لو كو داشا يونيتير. نشوفوها في الدفوارات كيفاش تحسب الكو داشا يونيتير سور دوزين. والا في الدفوار فاو يقول لك انا شريت 1000 متر سوم المتر دو دينار يقول لك انا شريت بزوز ملايين يعني سوفي عطاك 2000 دينار عارف اللي هو عطاك سي لا كونسوماسيون. دونك سي نقولوا لها سي لا كونسوماسيون انويل اون فالور والا نقولوا لها كو داشا انويل نقسموها سور دوزين. سينون سورتو في التابلو نستعملوا الفورمول هذيا نشدوا ستوك مويان اون كونتيتي نضربوها في الكو داشا يونيتير. هوني التلميذ باش يعرف كيفاش تتحسب الكو الثانيه اللي هي الكو دو بوسيسيون والا نقولوا لها كو دو ستوكاج ولا نقولوا لها كو دو ديتونسيون. ليكزامبل كيما شنو لي كو دو بوسيسيون يعني انت جاتك الماتيير بروميير ولا جاك البرودوي فيني دونك انت مش تخلص عليه كرا. انا نقول اكزامبل دي شارج اللي هو اللوكاسيون دو لونتربو كيما مثلا لاسيورونس خاطر ممكن فما بوسيبيتي نتاع يتسرق ولا يتحرق اكسيتيرا. فما دونك سالير دو ماغازيني اللي هو يوسع لونتربو هذايا. دونك هذوما اكزامبل دي كو دو بوسيسيون والا كو دو ستوكاج ولا نقولوا لها كو دو ديتونسيون. التلميذ هوني نستحق في الفورمولا نتاعها اللي هي الاي للبروفيت الكل يكتبوها لك في الدوفوار اللي هي سي لو تو دو بوسيسيون. دونك لو تو دو بوسيسيون كيفاش نحسبوا الاي نعطيكم اكزامبل مثلا انا نخلص كرا 10 ملايين على سلعة تسوى 100 مليون. دونك باش نلقى الإي نعمل 10 ملايين على 100 مليون نلقى 0.1 سوا 10%. دونك هي الفورمولا الأولى نتاع التو دو بوسيسيون هي سي لو كو دو بوسيسيون كيما قلت لكم أنا إكزامبل 10 ملايين نقسمها على ستوك مويان اون فالور اللي هو 100 مليون. دونك تفهم لي انت تخلص كرا بارابور سوم السلعه اللي عندك 10%. سينون نجمو نخرجوا البورسونتاج تو دو بوسيسيون يونيتير. دونك كيفاش باش نحسبوها باش نعملوا لو كو يونيتير دو بوسيسيون. لو كو يونيتير دو بوسيسيون مثلا انا على كل ستيلو مش نخبيه نخلص عليه 0.100 مليم يعني 100 فرنك كرا واللي انا شريته بدينار. دونك نعمل 0.100 sur un dinar نلقاه 0,1 soit 10%. Donc il y a coût de possession unitaire voilà ce qu'on appelle coût unitaire de possession نقسموها على le coût d'achat unitaire.
هوني باش نجي دونك كي توصلوا للفورمول الاولانيه ونحب نخرج الكو دو بوسيسيون حسب الفورمول الاولى دونك نعملوا ستوك موين اون فالور فوا اي سينون انت كي تستحق قلت لكم نجموا نعوضوا ستوك موين اون فالور ديجا كي الفوق ستوك موين اون فالور نجموا نعوضوها بالكونتيتي في الكو داشا يونيتير جوست نزيد نضرب فوا الاي ما تنساهاش خاطر في البوسيسيون لازم تضرب في الاي تقسمها سور 2 Donc, il y a une formule il y a juste un stock moyen en valeur, quantité, le coût d'achat unitaire, fois I sur 2N. Sinon, tu fais la quantité, le coût d'achat unitaire, c'est-à-dire devoir mettre que je suis 1000 mètres, sur 1000 mètres de dinars. Il y a que je suis 2000 dinars. Donc, je vais la quantité, le coût unitaire, C, fois I sur 2N. Donc, on a comme 3 formules. Le coût de possession, on a stock moyen en valeur fois I. Sinon, on a stock moyen en valeur, il y a quantité, le coût d'achat unitaire fois I sur 2N. Sinon, on a la quantité, le coût d'achat unitaire, on a Psi fois I sur 2N. Donc, هذوما les 3 formules الاولانيين. بالنسبه للفورمول الاخرانيه كنحب انا في الدفوار ما فماش الاي كيما باك 2017 دونك لو بروف يعطيك الكو دو بوسيسيون يونيتير دونك شنو باش تعمل باش تولي لك كونتيتي يعني الكو داشا يونيتير فوا اي نجم نعوضهم باش بالكو دو بوسيسيون يونيتير دونك تولي لي كونتيتي كونسومي انويلمون في الكو دو بوسيسيون يونيتير ولا احنا قلنا له كو يونيتير دو بوسيسيون نقسموها سور 2 هذه الفورمولات الاربعه نتاع الكو دو بوسيسيون كان في الدفوار يقول لك كالكولي لو كو جلوبال دابروفيزيونمون هوني رمارك التلميذ ما لازموش يغلط بين كو جلوبال وكو توتال احنا في الجيستيون الكو جلوبال هو اكبر من التوتال يعني كي نقولوا كو توتال دابروفيزيونمون ساعه قلنا الكو توتال دابروفيزيونمون هو بيدو الكو دو جيستيون دو ستوك اللي هو فيه الباساسيون والبوسيسيون باغ كونطخ كي نقولوا كو جلوبال دابروفيزيونمون فيه 3 اللي هي الكو دو باساسيون والكو دو بوسيسيون والكو داشا يعني الكو جلوبال فيه 3 حوايج اللي هو الكو دو باساسيون والكو دو بوسيسيون والكو داشا دونك اللي هما كي نجمعوهم الباساسيون والبوسيسيون يعطيونا الكو دو جيستيون دو ستوك دونك الكو دو جيستيون دو ستوك est égal كو دو باساسيون بلس الكو دو بوسيسيون وقلنا خاطرو جلوبال دونك باش نزيدوها الكو داشا واللي احنا قلنا الساعه اللي الكو داشا هي سي سي لا كونسوماسيون انويل اون فالور اللي هي كونتيتي كونسومي انويلمون في الكو داشا unitaire. هذا بالنسبة للفورمول نتاع الكو جلوبال دابروفيزيونمون. تو l'objectif نتاعنا يقول لك في الدوار déterminer le nombre optimal de commandes à l'aide de modèle de Wilson وإحنا نعرف ويلسون عنده الفورمول الأولانية اللي هي n étoile est égal racine quantité consommée annuellement في الكو d'achat unitaire fois l i اللي هي taux de possession على 2 fois p هي l p هي الكو de passation d'une commande. Sinon racine c'est fois i sur 2p والا الفورمول الثالثه اللي هي كيما فماش الاي في الدوفوار دونك تعمل ان ايتوال ايت ايغال راسين كونتيتي قلنا في الكو يونيتير دو بوسيسيون دونك اللي هي شفناها الساعه اذا ما فماش الاي نقسموها سور 2 بي هذه بالنسبه للتخوا فورمول دو ويلسون. اذا في الدوار يقول لك كالكولي لو ايكونوميك ولا لا كونتيتي اوبتيمال بار كوموند اللي احنا نقولوا لها كي ايتوال هي كونتيتي انويل سور ان ايتوال هذه باش تعرف احسن كونتيتي في كل كوماندا تعديها. سينو ساعات البروف ما يحبش بالكونتيتي يحب يعرف كل كوماندا تعديها قداش تسوى بالفلوس تتسمى لا فالور دان لو دونك اول بوسيبيتي فيها تعمل كونتيتي انويل سور ان ايتوال تولي تعمل سي سور ان ايتوال والا تشد اللو ايكونوميك تضربه في الكو داشا يونيتير. الديلي دو ريابروفيزيونمون هو الفرق بين الكوماندا الاولى والثانيه. كان تحب تخرجها بالجور تعمل 360 على ان ايتوال كان تحب تخرجها بالموا تعمل 12 sur ان ايتوال. Commençons par un premier exercice qui est simple. Donc, il y a un tableau, le stock moyen en quantité, stock moyen en valeur, coût de possession, coût de passation, coût de gestion de stock. أول حاجة التلميذ يكتب les formules. Donc, stock moyen en quantité هي quantité sur 2n. Stock moyen en valeur هو stock moyen en quantité في الcoût d'achat unitaire. Le coût de possession هي stock moyen en valeur fois I. Coût de passation هي n fois P. Le coût de gestion de stock هي passation, le coût de passation مع le coût de possession. Donc هون قبل ما يقول لك compléter le tableau يقول لك حاجته باش يخرج des données كيما يقول لك à partir du tableau suivant. Donc حاجتي باش نخرج مثلا la consommation annuelle en quantité يقصد بها هي le grand Q.
كيف يقول لك ابارتيغ دو تابلو يحب يخرج مثلا لو كو داشا يونيتير اللي احنا نقولوا لها سي يو. دونك لو كو داشا يونيتير كيف يقول لك ابارتيغ دو تابلو يحب مثلا يخرج لو كو دو باساسيون دون كوموند اللي هي البي. و à partir du tableau كيف يحب يخرج لو تو دو بوسيسيون اللي هي الاي. ومن بعد يقول لك كومبليتي لو تابلو. احنا باش نبداو نخدموا الاكزرسيس، اما لازم التلميذ من كل حاجه مطالب بها يعرف منين يخرجها. يعني نبداو مثلا من الدوني الاولانيه كي يقول لي كالكولي لا كونسوماسيون انويل اون كونتيتي، سي كو راهي باش تخرج من ستوك مويان اون كونتيتي. كي نقولوا calculer le coût d'achat unitaire, c'est que باش تخرج من stock moyen en valeur. كي يقول لي calculer le coût de passation d'une commande اللي هي البي باش تخرج من الكو دو باساسيون. وكي يقول لك خرج لي الاي اللي هي تو دو بوسيسيون باش تخرج من الكو دو بوسيسيون. دونك هوني عاودت كتبت التابلو هو بيدو بنفس لي دوني. اول حاجه كي نحب نخرج كونتيتي كونسومي انويلمون قلت لكم باش تخرج من ستوك مويان اون كونتيتي. دونك باش نكتب فورمول ستوك مويان اون كونتيتي قلت لكم الساعه هي سي لا كونتيتي كونسومي انويلمون سور 2 ans. دونك هذه اول حاجه تكتب الفورمول خاطر لازمك ديما تكبتي الكونتيتي كونسومي انويلمون تخرج من ستوك مويان اون كونتيتي. عوضت ستوك مويان اون كونتيتي حسب التابلو 1500. الكونتيتي انويل ما عنديش على 2 فوا نومبر دو كوموند اللي مقابله 1500 هي 9. دونك كي تعمل 1500 في 18 باش تلقى الكونتيتي كونسومي انويلمون باش تلقى 27000 كيلوغرام. هذه دونك الاولى. كان نحب نخرج الكو داشا يونيتير لازمكم تعرفوا لي الكو داشا يونيتير يخرج من ستوك مويان اون فالور. دونك باش نكتب الفورمول ستوك مويان اون فالور هي كونتيتي في الكو داشا يونيتير سور 2 ans. انا باش نعوض ستوك مويان اون فالور بالفالور اللي عندي اللي هي 27000. الكونتيتي ديجا قيناها زاده كيف هي طلعت 27000 في الكو داشا يونيتير اللي هو انكونو على 2 فوا نومبر دو كوموند اللي مقابله 27000 اللي هي 3. كي دونك باش تعمل 27000 تضربها في 6 تقسمها على 27000 تلقى الكو داشا يونيتير اللي هو ايتيغال 6 دينار. اللي من بعدها كي يقول لك كالكولي لو كو دو باساسيون دون كوموند يقصد بها هي البي. دونك باش نخرج البي تخرج من الكو دو باساسيون وحنا نعرفوا الفورمولا نتاع الكو دو باساسيون هي ان فوا بي. دونك نعوض الكو دو باساسيون نعوضها ب 1440 والان هي 12 باش نلقى البي سوم الكوموند الوحده نعمل 1440 نقسمها على 12 دونك نلقى سوم الكوموند الوحده مش يطلع دونك 120 دينار. بالنسبه لاخر دوني اللي انا نحب نخرج الاي اللي هي تو دو بوسيسيون الاي تخرج من الكو دو بوسيسيون. دونك باش نخرج من الفورمولا نتاع الكو دو بوسيسيون اللي هي انا كنت نجم نعمل هوني كو دو بوسيسيون نقسمها طول على ستوك مويان اون فالور. سينون الفورمولا هذه مش تمشي على لي كالكول. دونك تعمل كونتيتي في الكو داشا يونيتير فوا اي سور 2 ans. نعوض الكو دو بوسيسيون ب 3240. الكونتيتي ديجا قيناها اللي هي 27000. الكو داشا يونيتير اللي هي 6 دينار فوا اي على 2 فوا نومبر دو كوموند اللي مقابله 3240 هي 3. دونك كي نحسبها نعمل 3240 فوا 6 على 27000 في 6 يعني 3240 الكل في الكل على 27000 الكل في الكل باش تطلع 0.12 سوا 12%. من بعد ما خرجت لي دوني هذوما الكل خرجت الكونتيتي انويل الكو داشا يونيتير البي والاي باش نخدم التابلو. باش تخدم التابلو اول حاجه حضرها بقلم رصاص 2 ans. يعني انت تشد نومبر دو كوموند اللي عندك تضربه فوا 2 2 فوا 1 2 2 فوا 3 6 2 فوا 6 12 2 فوا 9 18 2 فوا 12 24. من بعد باش نشدو الكونتيتي انويل اللي لقيناها 27000 نقسموها سور 2 نلقاوها 13500. 27000 على 6 4500. 27000 على 12 2250. 27000 على 24 1125. باش نتعداو من ستوك مويان اون كونتيتي لستوك مويان اون فالور باش نضربو في الكو داشا يونيتير اللي هو 6 يعني عملت 13500 في 6 4500 في 6 2250 في 6 هذوما الكل. باش نتعدى من ستوك مويان اون فالور للكو دو بوسيسيون جوست نضرب في الاي يعني اش نعمل 81000 في 012 13500 في 012 9000 في 012 6750 في 012 باش نلقى الكود باساسيون هي ان فوا بي. احنا البي لقيناها 120 في الواحد في الان 120 في الثلاثه 360 120 في السته 720. باش نلقى الكود دو جيستيون دو ستوك نجمعهم الباساسيون
والبوسيسيون. دونك هوني كي نقول اما هي نومبر اوبتيمال دو كوموند اللي هي تكون قد الباساسيون قد البوسيسيون اللي هي 1080 واقل تكلفه اللي هي 2160. يعني هوني لازمك تكتب له خاطر ويلسون نجمو نخرجوها من التابلو كيما اللي خدمناه تو. لازمك تكتب له d'après le tableau le nombre optimal de commande est égal à 9 car le coût de passation est égal au coût de possession et il minimise le coût de gestion de stock. هوني كي نحب نصور الجرافيك نتاع ويلسون دونك مش نستحق لي فالور هيكوما باش نسطر البوسيسيون والباساسيون والكو دو جيستيون دو ستوك. التلامذه جوست يسالوني يقولوا لي علاه ما ناخذوش النمبر دو كوموند نيميرو 1 خاطر انا جوست نقول نبعد عليهم خاطر تلقى لي فالور ياسر كبار ولا ياسر صغار. يعني خذ ابارتيغ من نمبر دو كوموند 2 اذا عندك في الدوال الان ديما بعد عليها. دونك هوني نمبر دو كوموند عندنا في لابسيس في الاردوني باش نسطروا ليكو. انا هوني خديت ليشيل نتاعي باش نمشي ب 500 دونك ب 500 دينار باش نبدا نسطر لي بوين نتاع الكو دو بوسيسيون. والكو دو بوسيسيون ديما تكون ديكروسونت دونك هي كورب ديكروسونت نتاع الكو دو بوسيسيون. هذوما لي فالور الكل خديتهم من التابلو. دونك انتم تنجموا تعملوا كابتور ديكرون للتابلو من بعد تشوفوا انا كيفاش صورتهم. الكو دو بوسيسيون سي اون كورب ديكروسونت. Par contre, le coût de passation راهي مش تكون لينيير يعني مش تكون لازم كي تجي تسطرها بالمسطره. دونك الكو دو باساسيون مش تكون اون دروات اللي هي كي نتذكروا قلنا سوم الكوموندا الوحده 120 3 360 دونك بشويه بشويه سطرناهم اللي هما مش يكونوا فما ان بوين دانترسيكسيون. هذه هي الكو دو باساسيون اللي هي دروات. باغ كونطخ الكو دو جيستيون دو ستوك مش يكون هو الاول البارتي نتاعو مش يكون هو ديكروسون كي يوصل للنومبر اوبتيمال دو كوموند وبعد يعاود يطلع شويه. دونك الكو دو جيستيون دو ستوك يكون فوق الباساسيون وفوق البوسيسيون. دونك خديت لي فالور نتاعو ومش نسطرهم حسب الجرافيك هذايا. دونك هوني ولازمك باش تعرف النومبر اوبتيمال دو كوموند خاطر انت بعد ما تسطر الجرافيك لازمك تو ديجاج وتعرف النومبر اوبتيمال دو كوموند اللي هو لازم يكون قد الباساسيون قد البوسيسيون اي il مينيميز اقل حاجه اللي تو الخط الاصفر اللي عملته. يعني نقصد il مينيميز لو كو دو جيستيون دو ستوك خاطر البروفيت في الدوار يجي ما يجيبلكش لا الباساسيون ولا البوسيسيون جوست يجيب لك السطر نتاع الكو دو جيستيون دو ستوك ويجي. دونك انت لازمك تعرف اللي هو كي تهبط في المينيموم هيك هي اللي مقابلتها الان ايتوال. دونك هوني كيفاش حسب الجرافيك مش نخرج الان ايتوال اللي هي قد الباساسيون قد البوسيسيون اللي هي دونك اي il مينيميز لو كو دو جيستيون دو ستوك. دونك تقابل لي الان ايتوال حسب الجرافيك في النوف. باهي دونك ال 1080 هي قد الباساسيون قد البوسيسيون. كي يقول لك ديتيرميني لو نومبر اوبتيمال دو كوموند على دو موديل دو ويلسون دونك باش تعمل ان ايتوال راسين الكونتيتي قلنا 27000 الكو داشا يونيتير قلنا 6 الاي اللي هي 0.12 على 2 فوا بي. البي احنا خرجناها سوم الكوموند الوحده اللي هي 120 ابري تو كالكول في تلقى راسين 81 يعني 9 كوموند بار ان. نتعداو ان دوزيام اكزرسيس اللي هو جاء في سيسيون برينسيبال 2012. دونك ليكزرسيس كي يجيك سو فورم دو باراغراف. انا ننصح التلامذه كل ما يقرا الباراغراف في البريون يشد يكتب لي دوني. علاش؟ خاطر انت كان في الدوار تقعد تعاود تقرا قداش مره راك تضيع الوقت. دونك كل دوني تلقاها امبورطونت تقيدها في البريون. Donc l'exercice, la société d'élégance est une salle spécialisée dans la vente des vêtements pour femmes. Elle vend entre autres annuellement. Donc c'est la quantité. Donc c'est la quantité consommée annuellement et qu'elle عملتها بالروج 2400 pantalons au prix unitaire de 35 دينار. هوني التلامذة الكل حصلوا فيها علاش؟ على خاطر هو قال elle vend. يعني هذا سي لو بري دو فونت يونيتير اللي التلامذة يستغلوها لو كو داشا يونيتير. دونك هذايا باش تخليو في بالكم 35 دينار سي لو بري دو فونت يونيتير. يقول pour s'approvisionner elle lance des commandes chacune de 200 pantalons. يعني عطاني لا كونتيتي بار كوموند اللي تعدي فيهم الشركة كل كوموند فيها 200 pantalons. هوني اللي حكيت لكم عليها لا كوموند اونترين دي فري دو 25 دينار. كي يقول لك لا كوموند اونترين دي فري دو 25 دينار يقصد بها البي. دونك خاطر العاده نقولوا لا كو دو باساسيون دون كوموند. دونك جوست قلبوها قالوا لا كوموند اونترين دي فري دو 25 دينار. لو كو داشا دان بونطالون est estimé à 25 دينار. هذا اللي حاجتي بيه اللي هو الكو داشا يونيتير 25 دينار.
Le taux annuel de possession du stock est de 12% du coût d'achat des stocks moyens, yani atani il y a 0,12. Le gérant de la société estime que ses ventes sont régulières et constantes au cours de l'année. وإحنا ديما تجينا puisque في الباك في البروغرام تاعنا عندنا كاين consommation régulière. Donc, مطالب من التلميذ أول question calculer le nombre optimal de commandes à l'aide de modèle de Wilson يعني باش نستعملوا واحدة من les formules 3 نتاع الساعة. Deuxième question نحبوا نعرفوا est-ce que le politique d'approvisionnement de l'entreprise est optimal. Donc لازمكم تعرفوا إذا قد احنا وقتاش نقولوا le politique d'approvisionnement de l'entreprise est optimal إذا nombre de commandes passées par l'entreprise قد ال n étoile وإلا أنتم حاسبين تكونوا حاسبين الباساسيون والبوسيسيون تلقاهم كيف. Donc هذه هكا. Troisième question calculer le coût global avec le système actuel اللي احنا تو نشوفوا السيستم actuel اللي تعدي فيه الشركه اللي هما 12 commandes par an. Le coût global d'approvisionnement وانا نذكركم اللي احنا كي نقولوا coût global annuel d'approvisionnement فيه 3 blocs فيه le coût de passation, le coût de possession ou le coût d'achat. Quatrième question إذا الفورنيسور si le fournisseur propose à l'entreprise donc un remise de 5%, est-ce qu'elle a intérêt d'accepter. Donc on y va نشوفوا اللي فيها partie calcul et bien sûr la remise لعطاها 5% pour une commande supérieure ou égale à 400 pantalons par commande. يعني فما deux données مشي يتبدلوا le coût d'achat unitaire puisque فما remise au nombre de commandes puisque le quantité par commande مش تتزاد. هوني مش نبداو نخدموا بشويه donc puisque قال لي calculer le nombre optimal de commandes يعني à l'aide de modèle de Wilson باش نخدموا بالفورمule الاولانيه اللي هي racine quantité في le coût d'achat unitaire fois I sur 2P. الكونتيتي قلنا 2400 الكو داشا unitaire 25 الاي اللي هي 0.12 على 2 fois P اللي هي 25 تلقاها راسين 144 يعني égal 12 commandes par an. بالنسبة للدوزيام كيستيون باش نعرفوا اسكو البوليتيك d'approvisionnement de l'entreprise est optimale لازمنا نثبتوا النومبر دو كوموند باسي بار لونتربريز. دونك كي نعملوا 2400 الكونتيتي انويل على الكونتيتي بار كوموند اللي تعديهم الشركة 200 نلقاوها 12. دونك الكونكلوزيون نقولوا la politique d'approvisionnement de l'entreprise est optimale car le nombre de commandes passées par l'entreprise est égal au nombre optimal de commandes. Troisième question يقول calculer le coût global d'approvisionnement. le coût d'achat نشدوا الكونتيتي انويل 2400 في 25 نلقاو 60 مليون. Le coût de passation هي n fois P قلنا nombre de commandes نتاعنا 12 fois le P اللي هي 25 نلقاها 300 دينار وحنا نعرفوا بالباقي في ال n étoile puisque الشركة ديجا تخدم بال n étoile يعني قد الباساسيون قد البوسيسيون نورمالمون البوسيسيون باش تطلع 300 دينار. جو في فيريفيي باش نخدم بالفورمول coût de possession هي quantité annuelle في le coût d'achat unitaire fois I sur 2n. قلنا الكونتيتي annuelle 2400 le coût d'achat unitaire 25 ال I هي 0.12 على 2 fois nombre de commandes اللي هي 12 كي تحسبها تلقى 300 دينار اللي هي فيريفي خاطر بويسكو الشركه تخدم بالانيتوال قد الباساسيون قد البوسيسيون تجمعهم الثلاثه دونك تلقى الكو جلوبال دابروفيزيونمون 60 مليون و700. دونك هذه هي الكيستيون كي يقول لك كالكولي لو كو جلوبال دابروفيزيونمون. كيستيون اللي بعدها قلنا احنا الفورنيسور مش يعطينا ان روميز دو 5% ورميز يعني انا كنت مش خلص 100% كي عطاني رميز 5% شنو اللي خلص 95% من الكو داشا. دونك نشد الكو داشا اللي هو 25 دينار نضربه في 0.95 نلقى الكو داشا جديد 23.75. مي الكونديسيون نتاع الفورنيسور اللي هو يحب يخرج الا ما الكونتيتي بار كوموند تولي تعدي 400 يونيتي. دونك باش نعرف النومبر دو كوموند جديد نعمل 2400 على 400 نلقى 6 كوموند. نعاود نحسب من الاول وجديد الكو جلوبال دابروفيزيونمون اللي هو الكو داشا الكونتيتي انويل ما تتبدلش 2400 الكو داشا يونيتير نبدل 23.75 نلقاها 57 مليون. الكو دو باساسيون هي ان فوا بي الان ولات النومبر دو كوموند 6 مي البي ما تتبدلش 25 نلقاها 150 دينار. الكو دو بوسيسيون هوني ماهوش يكون كيما الباساسيون خاطر ماهيش ان ايتوال دونك نعوض كونتيتي انويل 2400 الكو داشا يونيتير انا كنجم نخدم بالسين ياخذ 57 مليون الكل ما تسالش. الكو داشا يونيتير هي 23.75 فوا الاي اللي هي 0.12 على 2 فوا نومبر دو كوموند جديد اللي هي 2 فوا 6. دونك هذايا كي نلقاو الكو دو بوسيسيون ديجا من بعد باش تلقى الكو جلوبال دابروفيزيونمون تجمع 57 مليون مع 150 دينار مع 570 تلقاها 57 و720.
Donc, la conclusion, l'entreprise a intérêt d'accepter la proposition du fournisseur car 57 مليون 720 أقل من 60 مليون و600. Un deuxième exercice, donc j'ai fait la session principale 2017. Donc l'entreprise, on y la conclusion de l'entreprise qui est un fournisseur, le somme il est très compétitif, mais qui ne respecte pas les délais de livraison. Donc il y a les caméras dans le cas de rupture de stock, un stock est égal à 0. ومرة يجيب لها المارشانديز نتاعها donc على بعضها donc تقعد في le cas de surstockage. Donc l'entreprise قالت باش تبدل les deux fournisseurs. Donc, il y a le fournisseur 1, il y a le fournisseur 2. À titre comme la quantité minimale par commande exigée par les deux fournisseurs, coût d'achat unitaire, frais liés à la passation d'une commande à l'ILP, coût unitaire de possession, délai de livraison, mode de règlement. Et sachant que la consommation annuelle des panneaux MDE stratifiés 1200 panneaux et qui est la quantité consommée annuellement, أول question مطالب للتلميذ calculer pour chaque fournisseur le nombre optimal de commandes اللي هي N étoile ainsi que la quantité optimale par commande اللي هي Q étoile. On va justifier notre réponse si l'exigence en termes de quantité minimale par commande est respectée par les deux fournisseurs. يعني est-ce que أنا نجمت نعطيه بالنسبة للفورنيسور الأولاني فوق 180 panneaux وبالنسبة للفورنيسور الثاني فوق 100 panneaux. Troisième question, on va calculer le coût global annuel d'approvisionnement pour chaque fournisseur. ونذكركم اللي احنا كي نقولوا coût global annuel d'approvisionnement متكون من الcoût d'achat, من الcoût de passation, من الcoût de possession. Autre question, l'entreprise donc a deux exigences. Donc elle désire que le délai de livraison donc il ne dépasse pas 10 jours. Et le mode de règlement, bien sûr, ما يكونش أقل من 45 يوم. Donc قالت أما هو الفورنيسور اللي احنا لازمنا نختاروه selon les exigences de l'entreprise. Donc هوني باش نبداو نجاوبوا على الكيستيون الاولانيه اللي هي calculer le nombre optimal de commandes à l'aide de modèle de Wilson, quantité annuelle فهمنا اللي هي 1200 بالنسبة للفورنيسور الأول والثاني. دونك الكو داشا يونيتير بالنسبة للفورنيسور 1 95. مي هوني كي التلامذة يجيو يخدموا ما يلقاوش الاي. دونك لازمكم يذكروا اللي احنا باش نخدموا بالفورمول الثالثة نتاع ويلسون ان ايتوال ايت ايغال راسين كونتيتي في الكو يونيتير دو بوسيسيون سور دو بي. دونك بالنسبة للفورنيسور الأولاني باش نعمل راسين 1200 في 12 على 2 فوا بي على 2 فوا 200. راسين دو 36 c'est égal 6 commandes. بالنسبة للفورنيسور الثاني راسين 1200 في 13 على 2 فوا بي ناقص 8. الكي اتوال دونك باش نشد الكونتيتي انيوال هي 1200 على 6 بالنسبة للفورنيسور الأولاني 200 بانو باغ كوموند. بالنسبة للفورنيسور الثاني 1200 على 8 باش نلقى 150 بانو باغ كوموند. الكيستيون الثانية قال est-ce que les exigences en termes de quantité minimale est respectée par les deux fournisseurs. هو كان تذكروا الفورنيسور الأولاني في التابلو قال لي راهو يحب une quantité minimale 180. أنا توكي حسبت الكي إتوال لقيتها 200. donc puisque 200 أكبر من 180 donc la quantité elle est respectée pour le fournisseur numéro 1. كيف بالنسبه للكونتيتي نتاع الفورنيسور الثاني مينيمال كاتب لي اللي هو يحب اقل حاجه 100 وانا جاي باسي كي ايتوال كي حسبتها جاي باسي 150 بانو باغ كوموند. دونك كيف الفورنيسور الثاني il respecte l'exigence. donc هوني جوست تكتب جمله l'exigence en termes de quantité minimale par commande est respectée par les deux fournisseurs. Le fournisseur a 200 panneaux par commande, elle est supérieure à 180 panneaux. وبالنسبة للفورنيسور الثاني اللي هي 150 panneaux par commande, elle est supérieure à 100 panneaux par commande. Troisième question, مطالب منا نحسب الكو global d'approvisionnement. وإحنا قلنا كي نقولوا كو global d'approvisionnement c'est que متكون من الكو d'achat من الكو de passation ومن الكو de possession. الكو d'achat هي quantité في الكو d'achat unitaire. donc باش نبداو نخدموا بالنسبة للفورنيسور 1 الكونتيتي هي 1200 في الكو d'achat unitaire 95 اللي هي تلقاها 114 مليون. الكو de passation هي n fois p قلنا ال n étoile 6 في البي 200 1200 بويسكو قد الباساسيون قد البوسيسيون دونك مش نلقى 1200 مي انا باش نخدم الفورمولا نتاع الكو دو بوسيسيون اللي هي كونتيتي في الكو يونيتير دو بوسيسيون ديجا عطاها لنا في الدوار على 2 زد. يعني خدمت بالفورمولا الرابعه نتاع البوسيسيون كان تذكروها. دونك هي 1200 في الكو يونيتير دو بوسيسيون اللي هي
عطاها لي نتاع الفورنيسور الاول 12 على دو فوا نومبر دو كوموند اللي هي 6 كيف باش تلقى 1200. دونك كي باش تجمع الكو جلوبال دابروفيزيونمون اللي فيه 114 مليون بلس 1200 بلس 1200 باش نلقاو الكو جلوبال دابروفيزيونمون بالنسبه للفورنيسور 1 116 مليون و400. باش نعاودوا نفس الخدمه بالنسبه للفورنيسور الثاني، الكو داشا الكونتيتي 1200 فوا 100 120 مليون، الكو دو باساسيون هي ان فوا بي، الان نتاع الفورنيسور الثاني 8 في البي هي 121.875 نلقاوها 975. بالنسبه للكود بوسيسيون استعملت الفورمولا الرابعه اللي هي 1200 في الكو يونيتير دو بوسيسيون نتاع الفورنيسور الثاني اللي هي 13 على دو فوا نومبر دو كوموند اللي هي قلنا 8 نلقاوها 975. دونك باش نلقى الكو جلوبال دابروفيزيونمون نتاع الفورنيسور 2 باش نعمل 120 مليون نزيدها 975 ونزيدها 975 دونك باش نلقاها 121 مليون و950. دونك هذا كملنا الكيستيون الثالثه. ما قالش هو اخطاء الفورنيسور، مي في الكيستيون الرابعه كانت تلاحظوا les fournisseurs زوز ils respectent les délais de livraison ou le mode de règlement. خاطر احنا قلنا نحبوا délai de livraison ne dépasse pas 10 jours والزوز ما فاتوش ل10 ايام، والمود دو ريغلومون نحبوا اقل حاجه 45 يوم والزوز عطاوني اكثر من 45 يوم. دونك باش نكتبوا الجمله les deux fournisseurs respectent les exigences en termes de délai de livraison et mode de règlement puisque هما يحترموا le délai de livraison والمود de règlement. دونك l'entreprise لازم تختار الفورنيسور اللي يعطيني تكلفة أقل اللي هو الفورنيسور الأولاني. l'entreprise doit choisir le fournisseur 1 خاطر هو يعطيني الكو جلوبال d'approvisionnement le plus faible يعني 116 مليون و400 il est inférieur à 121 مليون و950. هذا بالنسبة للدوار اللي تاع برينسيبال 2017 واللي هو كان لوبجيكتيف نتاعو اللي التلميذ يكون يعرف الفورمولا الثالثه نتاع ويلسون اللي هي راسين كونتيتي في الكو يونيتير دو بوسيسيون سور 2n